retraités قاعدين يخدموا والشباب بطال. كي تجي CNSS يعملوا contrôle، ينبهوا عليهم جماعة ال retraités اللي هما قاعدين يخدموا، يمشوا يتخبوا في les toilettes، يتخبوا في ال vestiaire وما يظهروش ارواحهم. يا سيد الرئيس، يا جماعة CNSS، يرحم والديكم، امشوا اعملوا contrôle على الوتله، راهي جماعة ال retraités اللي قاعدة تخدم. يمشوا يطلبوا les contrats، يطلبوا les contrats، يطلبوا l'effectif قداش فما personnel، يطلب l'effectif وشوف les contrats. راهو retraités ضروا البلاد، ضروا البلاد وما فماش contrôle جمله. اقل اوتيل تلقى فيه 50 60% بكل retraité قاعدة تخدم. اللي يشد بلاصة ما يسيبهاش، خاطر صاحب النزل يساعده انه يخدم retraité، لا يصب عليه ويعطيه شطر شهرية. عسلامة. مرحبا بك. وبك أكثر بربي. اش تخدم؟ في ال domaine شنية؟ مش لازم نسمي اش تخدم. domaine hôtellerie. باهي، شنية النداء اللي تحب توصل؟ النداء اللي نحب نوصله للسلطات المعنية بالأمر، CNSS، CNRPR، رئيس الجمهورية، لأن فما إشكالية كبيرة في الوتلة اللي هما جماعة ال retraités قاعدين يخدموا والشباب بطال. كي تجي CNSS يعملوا contrôle، ينبهوا عليهم جماعة ال retraités اللي هما قاعدين يخدموا، يمشوا يتخبوا في les toilettes، يتخبوا في ال vestiaire وما يظهروش ارواحهم. لذا هذا نعتبره ظلم للشباب، الشباب قاعد بطال وال retraité قاعد تتخادم في الوتله. وزارة السياحة هبطت حاجتها ب 4000 خدام في domaine ال tourisme. إيه؟ حلوا les concours، concours ما حلوا. فما شكون ما عندوش شهايد، فما شكون ما يحبش يخرج، فما كل واحد وظروفه. ما بالنسبة للي موجود توا، انا نأدي نداء يا سيد الرئيس، يا جماعة CNSS، يرحم والديكم، امشوا اعملوا contrôle على الوتله، راهي جماعة ال retraités اللي قاعدة تخدم. كي باش يجيو جماعة ال contrôle للوتله، باز الوتله يبداو في بالهم، يعني يوصلوا لهم normalement يعملوا contrôle ما في بالهمش. يطلبوهم من الباب، يقولوا لهم CNSS دخلوا، يمشوا يتخبوا في les toilettes، يتخبوا في ال vestiaire. اما كي يمشيوا باش يدخلوا، يمشوا يطلبوا les contrats، يطلبوا les contrats، يطلبوا l'effectif قداش فما personnel، يطلب l'effectif وشوف les contrats. تو ما يلقاش les contrats، يلقى بكل retraité. الشباب بطال و retraité قاعد يخدم في double salaire ياخذ. وفي domaine tourisme فما برشا عباد عندها الصنعة، فما عباد قاعدة تقرا برشا تو في domaine tourisme، قاعدة حتى تخرج لبرا بها الصنعة هذه. اي الصنعة صنعه الدين صحيح، قاعدة عباد تخرج وقاعدة، ولكن انا نحب نوصل نداء وخاصة للكوجينه وال restaurant. راهو retraités ضروا البلاد، ضروا البلاد وما فماش contrôle جملة. ما فماش contrôle، انا نعطيك جهة حمامات ما فيهاش contrôle جملة. اقل اوتيل تلقى فيه 50 60% بكل retraité قاعدة تخدم. اللي يشد بلاصة ما يسيبهاش. اللي يشد بلاصة ما يسيبهاش، خاطر صاحب النزل يساعده انه يخدم retraité، لا يصب عليه ويعطيه شطر شهرية. ما واحد خدام قرا وبشهاده وقاعد مسكين ما لقاش حظه. لذا تو ما عادش لاقي حظه في تونس. ما عادش لاقي حظه الشباب تو، خاصة في الوتله، في ال cas نتاع الوتله ذي ما عادش لاقي حظهم ال retraités. لذا نوجه نداء ونزيد نعاود نوجه نداء. بربي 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 يعملوا contrôle على الوتله، راهي retraités ضرت البلاد.